السلام عليكم ورحمة الله وحياكم الله. هذا القسم فيه زيتون وفيه لوز نوعين. الأرض صاير فيها تقصير من ناحية الفلاحة وعشبة كتران. هو بكل الأحوال الزيتون صغير واللوز صغير، إن شاء الله ما بيتضرر بهذا العشب. بالنسبة لسقايتها نسقيها عن طريقة الخراطيم الرفيعة، بس عاملين لها حركة جديدة. هالبواري هذا البوري نفسه بواري اللي بيستخدموها للصحية، قطره 35 وعمقه لتحت متر. هاي الحركة عملناها أول شغلة مشان توفير المي، لأنه المي اللي رح نجيبها عليها الكمية ما رح تاخذ نفس كمية السقي العادي. بالنسبة للتسميد بنحطه ضمن البوري هون مع السقي مع المي بوقته المناسب. بهيك طريقة الشرش ببطل يكون شايف مع الأرض، مع وجه الأرض، بيلحق الري بيلحق الرطوبة لتحت عمق تقريبا شي 70 سم، وهذا تركناه لفوق 30 سم. الشرش دائما بيلحق الرطوبة، فلذلك رح ينزل لتحت ويكون شغله أفضل إن شاء الله. وهذا القسم الثاني اللي فيه لوز. هذا اللوز عمره تقريبا 2 سنين، بما أنه حجمه صغير زارعين بقلبه مقتاي. المقتاي اللي ما بيعرفها هو عبارة عن المزروعات الموسمية مثل القرع البامي، القرع بنوعين، القتي، الجبس، بينزرع هون بعل بدون سقي. هذا النوع قرع، هذا النوع من اللي ما بيحب اللمس أبدا، هوي والخيار. هذا لسه بوقت التزهير. وهذا النوع الثاني جبس، كمان لساته بوقت التزهير. هلا هون ما فينا نفلحها، يعني رح تتعشب بالإيد. والله يبارك بالجميع ويبارك بأرزاقكم إن شاء الله. في قسم تاني هون فيه البامي وفيه الجبس. هاي النوعية بامي. كمان لساتها بوقت التعقيد، كمان بدها فترة. هلا القتي والعجور أول مادة بتطلع. هذا النوع هو القتي. هاي القتي بتصير أول مادة بتطلع هي القتي. هاي القتي إخواتي. ما بعرف عاد شو بتسموها ببلادكم. نكهتها ما شاء الله عنا. وهذا القبضاي عم يشتغل ويتفقد الرزق. شو عم تشتغل؟ عم تعشب؟ الله يقويك ويعطيك العافية. وهذا النوع العجور، كمان هذا بيصير مع القتي بيطلع لبكير. لساتها صغيرة شوي، بس مشكلتها ما بتتقاوم. العجور اخواتي بس يكبر بصير آمون، بطيخ أصفر. هذا النوع الثاني من القرع اللي اسمه قرع رومي، كمان ما بصير نلمسها، حساسة شوي. فيها الزهر لسه هلا عم يطلع، وفيها الثمار. وهون اخواتي هذا القسم اللوز زرعناه قبل بشيء 7 سنين، هلا تقريبا صار عمره 7 سنين.
كمان اللوز اخواتي فيه اصناف. هذا النوع الاسباني. يعني حمله السني ما شاء الله عنه اموره تمام، لكن الحمل خفيف شوي بسبب الصبرة. هاي حبة اللوز الاسباني. هلا صرنا بوقت الفريك، يعني الحبة عبيت ما عاد فيها حموضة، وهذا بطبيعته ما بيتاكل الا يابس، يعني انه بالسوق ينزل اخضر ما بيصير. في سجر شايل ما شاء الله عنه، وفي سجر خفيف حسب موجة السقعة وين اجت. واللوز كمان اصناف مثله مثل اي مادة تاني، يعني هذيك اللي شفناها اول مرة اسباني، وهاي النوعية بلدي هش. هاي كمان الحبة صارت قاسي. والبلد الهش بيتاكل اخضر، بيكون حامض، وبيتاكل كمان فريك مثل هاي. هلا هاي اسمها فريك، يعني قلبها بيكون عبى وصار قاسي، وبيتاكل كمان يابس. ولسه في قسم ثالث او نوع ثالث، نوع الفرنسي. الفرنسي كمان بيصير مع الاسباني بنفس الوقت. الفرنسي والاسباني بيزهروا بعد البلدي تقريبا شي 20 يوم، فلذلك نختار غالبا بالوديان الفرنسي والاسباني بسبب السقعة، نحميه من السقعة ان شاء الله. هذا النوع الفرنسي كمان حمله السني ما شاء الله اموره تمام. بيلتقى سجر فيه مليح وسجر خفيف شوي حسب الضربة اللي اكلها، حتى الهواء الساخن بيهر الزهر. هلا مثل ما شايفين اخواتي الارض بدها فلاحة، وتأخرنا شوي بالسقي. هلا هاي هون السقي نفس الزيتون، حفرة تحت الشجرة ومنعبيها عن طريق الخراطيم. إيه إن شاء الله اليوم أو بكرة ضروري لازم نفلح ونجهز على السقي ونباشر عمل إن شاء الله. ونجهز الغالي هلا ونعلق الكلفتور عليه مشان نباشر عمل ونباشر سقاي مباشرة بعد الفلاحة. تمام. وهلا وصلنا على الارض، بنجهز الكلفتور وبنجهز عياراته لحتى الكلفتور يكون قاعد معانا عود، ما يكون مايل لا على اليمين ولا على اليسار ولا حتى لقدام ولا حتى يكون ناكس لورا.
العيار الأول ما اشتغل معنا، اضطرينا نعير الزند ونرفع الكلفتور شوي لأنه التراكتور صار ياخد معنا على اليمين حرام مشان التراكتور يكون مرتاح ويشيل العشب قدر الإمكان. وهيك صارت أموره تمام وصار التراكتور يمشي برياحته. إذا بتلاحظوا وجود المساحة هاي القطعة الحديد اللي معلقة بالجنازير، وجودها هاي مشان العشب اللي ضل ورا الكلفتور تحاول تشيله بقدر الإمكان، مشان تمسح الخطوط لحتى الفلاحة الجاي تكون أسهل على التراكتور. حملة تنظيف للكلفتور مشان الشغل يكون مرتب بشكل دائم. وهاي الأصدقاء بالعشاء عندهم استراحة على كاسة شاي بعد الفلاحة مباشرة. وهيك شكل الأرض بعد الفلاحة. نزل الكلفتور ماشي الحال، والزيتون بطبيعته ما بيحب الفلاحة الغميقة بسبب انه الشرش على وجه الأرض. قبل ما يخلص نهارنا صار لازم نجيب الطاقة الشمسية ونثبتها لحتى نشغل الغطاس ونباشر سقاي لأنه تأخرنا تقريبا أسبوع عن السقاي. صار وقت صلاة الجمعة وما عاد لحق اسأل اليوم. بشوفكم فيديو جديد وحياكم الله.